SoftwareTube يوتيوب شانل بتقدم محتوى عربي في السوفت وير انجينيرينج. بنهتم بمجالات البروجرامينج سواء كانت C++, بايثون، جافا، ونهتم بالبروبلم سولفينج، algorithms and data structures. بنتعلم بعمق وبنهتم بالمفاهيم الأساسية. بنهتم بمجالات السوفت وير زي operating systems, computer architecture, software engineering, design patterns. الكور بتاع الشانل هو الاهتمام بمجال الامبيدد سيستمز. نتعلم مع بعض وناخد كورسز embedded C++, AVR peripherals، الارم نطبق على STM Diva C. نتعلم embedded systems design patterns، hardware driver، نتعلم testing، وبنتعلم automotive concepts زي الكان واللين والاوتوزار. بنعرف web development ونتعلم مع بعض لغاية زي HTML CSS. بنعرف جافا سكريبت واللايبريز الخاصة بيها. نتعلم PHP وبايثون وداتابيز، ونتعرف على البلاتفورمز الأساسية اللي بتساعدنا علشان نقدر نتعامل مع الويب ديفلوبمنت بمنتهى البساطة والاحترافية. وطبعا بيبقى عندنا سوفتوير توكس واللي هنتكلم فيها على موضوعات متفرقة في السوفتوير اندستري، الانترفيو كويستشنز المشهورة، وفرص العمل اللي بتتوفر سواء اونلاين ريموتلي او حتى في الشركات الموجودة جوه مصر وبره مصر. عشان الشانل تنجح وتحقق الاستفادة القصوى محتاجة تكون انتراكتيف، ان احنا نتعامل معاك، نرد على كل اسئلتك، كل استفساراتك اللي بتسيبها في الكومنتس او بتبعتها على الفيسبوك. الافيلابيلتي ان تكون الشانل متاحة، ونكمل في الكورسز اللي احنا بنعملها، وتكون دايما فور فري بالعربي. sustainability وهي الاستمرارية، وده مش هيتحقق الا بدعمك عن طريق انك تتابعنا، تسيب كومنتس وتنتقدنا وتقول رأيك وتعمل سبسكرايب وتتابعنا على الفيسبوك وعلى الانستجرام اللي هتلاقيهم في الكفر.